السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ اتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مبروك عواشركم، عوشروا وتعاودوا ان شاء الله وباش ما تمنيتو. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الفيديو اللي زوين، واحد المسمن اللي انيق وزعما اش غنقول لكم، لذيذ ومرق معمر، مسمن معمر بالكفته. يلا ان شاء الله نخليكم مع المكونات. بعد ما عجنت العجينة ديالي تاع المسمن، ها نتوما، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. ها نتوما نخليها، نغطيها وغنخليها ترتاح وندوزو نحضروا الحشوه تاعنا. هنايا راه عندي، ما نقولش لكم شحال من غرام، هنا راه عندي 10 الكيسان، يعني كيلو ديال الطحين، 10 الكيسان ديال كاس العنبه. ايوا هادشي اللي غنكاين. انا على حسب نتوما، الا بغيتو تصغروا من الكمية تضعفوها، تصغروا من الكرات. انا راه دايرة من كبار، على حسب كل. غندير انا 4 مسمنات، يعني فيهم جوج جوج في الطويه. المهم غنخليكم مع كيفاش نحضرهم. انا عندي هنايا الحشوه، ها هي الحشوه راه فيها العطريه ديال الحوت، السمك. هنايا عندي، ها نتوما، ها هي مصيبه، حكيت الخيزو، حكيت صيبت البصله، ها نتوما مع الخضاريه. الخضاريه انا خدت منها غير الكركوبه ديالها وقلت نصايبها، علاش لا، بحال شكل البصله الاخرى العادية. وهاد المكونات هنايا غير شوية تاع العطريه، ما كاينش بزاف، حيت انا déjà دايرة هنايا في الحوت، دايرة هنا في الحوت، ودايره هنا غير شوية بزار وشوية سكينجبير، شوية الخرقوم، شوية الملح، والعجينه حتى هي فيها الملح. ودابا غندوزو ان شاء الله نحضروا معكم هاد الحشوه. انا هنا غنغطي هاد العجينة ونخليها ترتاح. هانتوما شوفوا، غنخليها ترتاح باش نسرحها. انا غندير لها السولوفان ونغطيها ونخليها ترتاح حتى نشحر. انا درت ليها السولوفان، ها هويا غطيته مزيان ونخليها ترتاح وندوز الحشوه ديالي ان شاء الله. هانتوما انا غنحط هادشي كامل في المقله تاعي. هانتوما نكب هاد البصيله تاعي هي الاولى ونتبع كلشي غنحطو ان شاء الله. تبارك الله راه انا مكثره البصله ومكثره خيزو باش يجي المسمن ديالي معمر، يجي غزال ان شاء الله. وغادي نزيد معاه الزيتون ان شاء الله، ايوا ونقادو به الوقت. الله ينفعهم به موالين الدار، والله يجعل بيتاتهم ينفعكم بالشهيوه تاعكم. هانتوما تبارك الله راه حيت البصله كتهبط، هاد الخضاريه ما يجيش بحال ديال البوريه، هادي راه كيقيس الصهد يعني بحال حيت باقا فيها الماء. هاد الخضاريه ماشي واقفة، ما واقفاش. هانتوما غندير معاها شوية، ما نكثرش حيت التوابل ديال الحوت راه فيه عطريه. يلا ان شاء الله غندوز نشحر. هانتوما البصله راها تشحرات، شوفوا تبارك الله راها هبطت، تشحرات شوية طاحت. هادي يمكن لي دابا نكب الكفتة باش يجي مواتي داكشي. هانتوما ها الكفتة ونزيد معها شوية الزيتون. هانتوما ها هو الزيتون باش يجي معاه مزيان ويبنن لينا، تجي الحشوه تاعنا تجي لذيذة. صافي غنخليه تاني يتشحر مزيان وعاد نحل عليه الحشوه تاعنا. ها هي التصيبات هانتوما، انا غندير معاها واحد المعلقة ديال الهريسه حتى طابت، عاد تبقى لذيذة وتبقى زوينة. نقادها بلا بردت ليا الحشوه. يلا بقاو معايا ان شاء الله نمشيو فين. انا عندي هنا شوية تاع الزبدة، انا غادا نشدو، راه كان عندي في المجمد، غادا نشدو غندفيه واحد شوية وغنكب عليه الزيت، ايوا عاد نبدا نسرح العجينة تاعنا ان شاء الله. ندوز ندفيه ماشي باش غير ندوب لينا الزبدة شوية باردة، خاصهاش تكون باردة باش تجينا ساهله في التسراح التسمان. هانتوما انا دفيتها شوية عاد دفات صافي بارك عليها، وعاد نكب ليها زيت المائدة، نزيد فيه الزيت باش نورق، باش نبقاو باش نسرحو المسمن ديالنا. هانتوما انا كنديرها الزبدة عاد اللي ها هي اللي كنخدم بها ديال الاكل. دابا غنبداو على بركة الله. العجينة تاعنا راه تبارك الله ها نتوما راها ترخفات، وسطح العمل راني نظفته مزيان. انا نظفت سطح العمل باش نخدم به. ها نتوما العجينة تاعنا تبارك الله راه ترخفات. نسيت ما قلتش لكم العجينة ضروري درت فيها واحد شوية قرواص المعلقة شوية ديال الخميره باش تخمر ليا، وشوية ديال الملح بطبيعة الحال الملح. بعد ما انا سرحت المسمنه تاعي ها نتوما راه تبارك الله فينا فين وصلت سطح العمل ولا كيبان. ها نتوما رقيق صافي. غادي نطويها. هانتوما انا ضروري راه غندير واحد جوجات من دوغلات، راه فايته حاطه لكم هاد المسمن، هاد المسمن التوراق ديالو. غنحط هادي هنايا، نعاود معكم مسمنه اخرى. المسمن ملي كيرتاح راه دابا كيسربينا ما كيتعطلش. تبارك الله كيولي ترتاحت العجينة ولا تسرحيها وديوها فين ما بغيتو. ها انتم العجينة تبارك الله وصلنا بها راه لحقات. هاي تجي غزاله في الخدمة، كتجي يخدم الواحد وهو مرتاح الصراحة، خدمة مريحه في العجينة ملي كتكون مرتاحة. ضروري ندهنوها باش تجينا في التوراق، يجينا التوراق تاع المسمن تاعنا زوين. سمحولي الا طولت عليكم الفيديو، سمحولي لي وصافي. دابا انا غادي نحط هاد المسمنه تاعي هنا نتوما كتشوفوا، وهي هانتوما ها هي. دابا نخليوها هادي ترتاح، ودابا غندوز للمسمنه الاخرى ثاني. الطريقة غنبقى كل الجوجات نديرهم بحال هكا، نديرهم مع بعضياتهم. هانتوما انا دابا راه طويت المسمن تاعي ورقته، هما كانوا 8 هما ولاو 4. هانتوما غادي نسرح معاكم السمنة باش غادي نعمرو في الحشوه تاعنا. غنبقى بحال هكايا نسرح حتى ندير على قد اللاطه تاعي. هانتوما غادي نسرح دابا على هاد اللاطه. تجي فيها ما يتكل وفيها ما يتقلب. هانتوما المهم غادي نعمر هادشي وانتوما نكمل معكم الفيديو ان شاء الله. نسرح هادشي كامل. نتوما دابا انايا اللاطه ها هي عمرت هاد الحشوه تاعي. دابا غندوز الورقة الاخرى اللي غنغطيها بها. غادي انا سرحت المسمنه تاعي، غادي نقربها ليا مزيان، راه تبارك الله راه ترخفات. ضروري غنكبروا هاد المسمنه باش نعطيو بها العجينة تاعنا. تبارك الله وصل على البيت. ها انتما انا نقرب لكم الكاميرا مزيان. ايوا نحاولوا المسمنه الفوقانيه نديروها اكبر من الاخرى باش نغطيوها بها تحت منها، تجي تحت منها. ها انتما دابا ملي كتديروا الورقة الثانية عادي يمكن لكم تقادوا العجينة، بغيتو تقادوها تجروها، كتبقى تبرك عليها كتكبر ما كتبقاش. ها انتما شي دابا غنبقاو بحال هكا. الورقة الاخرى ديال اللاطه الاخرى حتى هي غنديرها نفس الشكل. ها انتما درت شوية تاع الزيت شوية البابريكا باش ندهن بها المسمن تاعي. صافي هذه بارك عليها. غندوز اللاطه الاخرى صافي وغندخل هادشي في الفران. هانتوما انا خبزت اللاطه الثانيه، راهم بجوج رجعوا كلهم زوينين. هانتوما تشوفوا معنا، هانتوما مقرمشين وزوينين. هما دابا غنقدمهم ان شاء الله، غنقطعهم وتشوفوه في الطبسي. قطعت المسمن تاعي، هانتوما كي جا، راه تبارك الله جا زوين ومورق بحال ديال البسطيله، والله العظيم البنات الا جا. هانتوما ها مقرمش وزوين، والعماره تبارك الله راها غزاله. هانتوما شوفوا، هانتوما كي دايرة العماره. هانتوما المسمن تاعي كي جا تبارك الله، وصل عندي عليه ما شهيتكم فيه. يلا الى الفيديو القادم، وشكرا للناس الجداد اللي كيدخلوا عندي، وشكرا للناس القدام. والقدام كنقول لكم راه الناس القدام دار داركم، وشكرا لكم بزاف. يلا الله يحفظكم ليا والله يخطيكم عليا.